البوكوسات ديالي. انا كاينه في واحد الريستورون غزاله بزاف، وفوق تما كنكون جايه من كازا حتى لمراكش كندخل للرحامه، صخورة الرحامه ضروري باش ناكل الجميله عند هاد الناس هادو. عرفتي عندهم واحد الكوكوت راني عربيه، واخا شلحه راني عربيه حره. كنحماق على البلايص الشعبيه بحال هكا، واعر دخلوا صخور حامه، وانا نحط لكم الرقم ديالو. عرفتي غتاكلوا واحد الكوكوت ما عمركم كليتوها، كنبغيكم. مساء الورد عليكم، كي دايرين؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا مزيان. انا فين؟ انا في كازا، الجو فيها غزال وخكي البرد. يلا نهاركم مبروك.